السلام عليكم، مرحبا بكم معنا عاوتاني في القناة ماط ديستانس. اليوم غنشوفوا واحد التمرين جديد ديال المتتاليات العددية. بقاو معنا هنا. انا خديت لكم التمرين هنايا باش تشوفوه. المهم اللي بغى يمشي يخدم قبل ما يتفرج في لا فيديو يمشي يخدم باش يشوف راسو اشنو دار فيه، عاد من بعد يجي يشوف لا كوريكسيون عندي. على بركة الله نبداو التمرين. نحطو الصيغه ديال لا سويت ديال الاولى. عندنا ان معرفه كالتالي: ان بلس 1 est égal 1 demi de un plus 7. هادشي مهما يكون ان كينتمي للمجموعه غران ان، والحد الاول كيساوي 13. اول كيسيون غادي مونطري كو quel que soit n appartenant à n un inférieur strictement à 14. دونك عندنا مهما يكون n كينتمي ل n، يعني غنفكرو في لو ريزونمون باغ ريكورونس. اول حاجه اون بوزو لا سوا غنحطو لا بروبوزيسيون كي ديبون دو n كيف شفنا في لو كور، هي غنحطو لو ريزولطا ديالنا هو un inférieur à 14 pour un rang n qui est supérieur ou égal à 0. D'accord? Donc, la démonstration de la récurrence, كنشوفو كنبداو بالinitialisation من بعد l'hérédité. نبداو بالinitialisation هنايا. l'initialisation هي P0. غنشوفو واش P0 حتى هي فغي ولا لا. pour n égal à 0. donc P0 هي U0. شحال عندنا U0 حسب التمرين هي 13. شوف واش كتحقق لنا هاد الريزولطا. بيان سور inférieur strictement à 14. كنجيو كنقولو P0 est vrai. donc دابا ننتقلو l'hérédité. كتقولنا l'hérédité. on suppose que Pn est vrai ونبينو Pn plus 1 حتى هي فغيا، اولا كنبينو ان Pn فغي كتعطينا Pn plus 1 حتى هي فغي. c'est-à-dire que supposons que un صغر من 14 ونبينو الحد اللي موراها هو شنو؟ un plus 1 صغر من 14. اتونسيون هادشي اللي كنكتب راه ماشي سون با دي ريزولطا، غير كنشرح لكم، كنقول لكم بلي هادشي اللي خصنا نبينوه. ديروا واحد علامه استفهام الا وصلنا لهادي، دونك راه بينا في لا ريداكسيون كنقولو on a un inférieur strictement à 14. هذه هي الفرضيه ديال الترجع اولا ليبوتيز دو ريكورونس، كنعتبروها صحيحه. دونك غنحاولوا نوصلوا لهادي. دونك كنحاولوا نديروا واحد التأطير على حسب التمرين اللي عندنا un صغر من 14. دونك ان دومي دو un كيفاش داير؟ نضربو ان دومي كل طرف تعطينا صغر من 14 sur 2 هي 7. داكور؟ اشنو خصنا هادي باش نوصلوا ل un plus 1؟ خصنا نزيدوها 7 على حسب الصيغه ديال un plus 1 اللي عندنا في التمرين. الا زدنا 7 في هاد الطرف حتى في الجهه الاخرى نزيدو 7. 7 بلس 7 إيكال 14. دونك اشنو بينا؟ اشنو هي هادي؟ هي un plus 1. دونك حنا بينا un plus 1 صغر من 14 ساشون كو هادي صحيحه. بينا ان Pn plus 1 est vrai. كنجيو هنا كنقولو selon le raisonnement par récurrence quel que soit n appartenant à n. le résultat كنقلبو عليه هو un inférieur strictement à 14. نمرو السؤال الثاني. soit Vn
la suite définie par Vn est égale à 14 moins Un, montrant que Vn est géométrique. Puis écrire Vn en fonction de n. Donc نبينو هنا Vn متتالية هندسية ونكتبو Vn بدلالة n. دونك باش نبينو هنا Vn géométrique يكفي أن نبينوها كتكتب على هذا الشكل التالي Vn est égal à Q fois Vn. إلا وصلنا لهاد الصيغة دونك راه بيناها. كنجيو هنا نكتبو on a Vn plus 1 est égal حسب هاد الصيغة هي 14 ناقص UN غتولي n plus 1 باسكو عطينا هنا n plus 1 est égal 14 موان نعوضو UN plus 1 بالعبارة ديالها على حسب التمرين هي 1 demi de UN plus 7 est égal 14 ناقص 1 demi UN ناقص 7 ناقص قدام القوس كتقدر تقول لي بيان سور 14 ناقص 7 هي 7 moins 1 demi de UN. دونك نردو البال حنا بغينا نوصلو لهاد الشكل هذا دونك خصنا نديرو كي فوا في ان ونردو مرة البال كيفاش مكتوبة في ان. عندنا هي 14 موان يو ان خصنا نبينو 14 موان يو ان هنايا. دونك هنا عندنا ناقص واحد على جوج مضروبة في يو ان خصنا نتخلصو منها باش تبقى عندنا غير موان يو ان. دونك يسوفي دو فاكتوريزي باغ ان دومي خصنا نعملو بان دومي باش طير لنا باش تبقى يو ان غير بوحدها. دونك شنو هو العدد اللي غنضربوه في ان دومي هو يعطينا 7 هو 14 ناقص يو ان. فوالا هادي شناهي حسب ليكزارسيس هي في ان. دونك شنو بينا ان في ان بلس 1 كتساوي ان دومي دو يو ان. دونك بينا على هاد الشكل هذا بينا ان في ان بلس 1 est égal à 1 demi fois Vn. دونك بينا على هاد الشكل دونك كتكتب على هاد الشكل هذا Vn بلس 1 كتكتب على شكل Q fois Vn. دونك اش كنا نقولو ان Vn est une suite géométrique. سمحوا لي على الخط باسكو سي با ايفيدون نكتبو في الطابليت شويه صعيب. دابا نكتبو في ان اون فونكسيون دو ان. كنعرفو الطبيعه ديال في ان لا ناتور ديال لا سويت في ان ايت اون سويت جيومتريك. دونك نقدرو نكتبوها بدلالة ان. دونك كتجي كتقول في ان est égal à V0 fois Q à la puissance n. علاش درنا V0 ما درناش V1 باسكو الحد الأول هو V0 باسكو خدامين في لونسومبل n. إلا خدامين في لونسومبل n إطوال كنبداو ب V1 ديك الساعة ما كتكونش عندنا هي هادي كتولي عندنا Vn est égal à V1 fois Q à la puissance n-1 ماشي à la puissance n. دونك كنجيو كنقولو افيك حيت خصنا نجبدو V0 avec V0 est égal عندنا Vn en fonction de Un حسب التمرين ديال Vn égal à 14 moins Un. donc V0 هي 14 moins U0 est égal à 14 U0 حسب التمرين هي 13 14 moins 13 est égal à 1. V0 جبدناها et Q ها هي 1 demi ها هي يلا جبدناها. السؤال اللي قبل ainsi Vn غنعوضو V0 هي 1 fois Q à la puissance n هي Q هي 1 demi le taux à la puissance n. donc Vn هي 1 demi le taux à la puissance n et ceci quel que soit n appartenant à n. ننتقلوا للسؤال الأخير ديال التمرين. déduire que quel que soit n appartenant à n, Un est égal à 14 moins 1 demi le tout à la puissance n et calculer la limite de Un lorsque n tend vers plus l'infini. يلا بينا Vn الصيغة ديالها en fonction de n. دابا قالك بينا أولا استنتج الصيغة ديال Un en fonction de n. donc on a
نجبدو الصيغه اللي ما بين يو ان و في ان ونعوضو ديك الساعه في ان بالصيغه اللي لقينا قبل. اون حسب التمرين في ان est égal 14 moins يو ان. دونك حنا بغينا نجبدو دابا يو ان اون فونكسيون دو في ان ونعوضو في ان بالقيمه ديالها. دونك موان يو ان غتجي لهاد الجهه تولي يو ان 14 غتبقى في بلاصتها بلس في ان غتمشي لهها تولي موان في ان. دونك يو ان est égal à 14 وحسب السؤال السابق هنا فين كاينه لا ديديكسيون ديدوير في ان بيناها كتساوي 1 demi le tout à la puissance n. Donc c'est qu'il faut le démontrer et ceci quel que soit n appartenant à n. حنا بينا من بعد قال لك كالكولي لا ليميت دو يو ان. دونك نجبدو الليميت ديال هادي. ليميت ديال يو ان lorsque n tend vers plus l'infini est égal la limite lorsque n tend vers l'infini ديال 14 moins 1 demi à la puissance n. دونك بلا ما نبقى نعاودو التذكير ديال 1 demi راه كتمشي للزيرو باسكو عندنا هادي نعاودوها ماشي مشكل. ليميت ديال q على puissance n امتى كتكون كتساوي زيرو؟ في الحالة ديال ملي كتكون عندنا q entre moins 1 et 1. داكور. دونك كنجيو هنا كنقولو or limite ديال 1 demi le tout à la puissance n est égal à 0. ما فيها باس كنجيو هنا كنديرو كار 1 demi راه ما بين موان 1 et 1. حيدو لينا هذا سي ان رابيل دو كور نحطوه سي بون. بينا ان هادي كتمشي للزيرو دونك لا ليميت بقات هي 14. دونك اولادو la limite lorsque n tend vers plus l'infini de un est égal à 14. كنقولوا بلي المتتاليه متقاربه واخا ما طلبوهاش لينا. المهم بيناتنا كنقولوا بلي المتتاليه متقاربه او لا سويت اي كونفيرجونت. علاش؟ باسكو لا دمي اون ليميت فيني تقبل نهايه منتهيه. هنا غادي نكونوا سالينا الفيديو ديال هذا التمرين. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع صحابكم وخلوا لنا دي كومونتير. واللي بغى تمارين اضافيه ما عليه غير يتابونا معنا ويدخل يشوف تمارين اخرى. يلا نقول لكم هاد الساعه بون كوراج وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجايه. الخوت في امان الله. السلام عليكم.